بروستد بهالشكل هاد شو بكلفنا بالبيت؟ خلينا نشوف الفيديو سوا. طبعا اغلب المطاعم بسوريا عم يعملوا عروضات على وجبات البروستد ب 50000 وبقيمة 75000. فبهذا الفيديو رح نقيم ونشوف قديش رح تكلفنا وجبة البروستد لنساويها بالبيت. خليكم معنا بهذا الفيديو. طبعا عندي هلا هون كيلو جناحات بقيمة 25000 ليرة. اول شغلة رح نبلش فيها هي البهارات. رح نحط لهم رشة ملح، رشة كاري، رشة صغيرة من الماجي، رشة صغيرة من الزنجبيل، رشة صغيرة فلفل اسود، رشة صغيرة من الكزبرة الناعمة، طبعا هي اختياري، بهارات بطاطا مع التحريك دغري. هلا بدي اجيب بيضة، بضيف عليهم كاسة مي، بدنا نخفقهم. هلا بدي اجيب الجناحات، بدي انزل فيه بالطحين وانزل فيه بالبيض والمي، بعدين على الطحين، بعدين بنجهزه هيك بالمصفاية تبع البروستيك. هلا بدنا ننزل فيهم على الزيت دغري. بسم الله.